c'est un environnement اللي ما عنده حتى شي علاقه بالمغرب. كندا والمغرب c'est le jour et la nuit. ماشي ديما لا في اللي اون روز با دو تو، حنا عندنا مشاكل بحال الناس، حنا كندبزو بحال الناس. السلام معكم نهيلة مع كاينين. جو مابيل نهيلة، عندي 23 عام، ساكنة في كندا دابا هادي عام ونص. جو سوي يوتيوبرز، créatrice de contenu et entrepreneur. Alors j'ai commencé la création de contenu هادي تقريبا 3 سنين ونص فاش كنت مازال étudiante في فرنسا. جاتني ليدي ديال لا كرياسيون دو كونتوني ديال يوتيوب، ديال لي فيديو يوتيوب بلوتو. فاش كنت كنتفرج تو سامبلومون في يوتيوب، تالمون كانوا كيعجبوني لي يوتيوبرز، كان كيعجبني داكشي اللي كيديرهم، وانا جيتي باسيوني با تو سكي ميك اب مود، كاع داكشي عنده علاقه بالبنات. فجي ديسيدي تو سامبلومون دو بروندر مون كوراج ا دو مان اي دو كومونسي سنه في هاد لافونتور. صراحه كانت احسن ديسيجن في حياتي. Alors انا كيما قلت لكم بديت لافونتور يوتيوب هذه 3 سنين ونص، والنهار الاول فاش بديت ما نكذبش عليكم كو سيتي بيغمون بليزير. قلت غندير كيعجبني داكشي غنبدا فيه. كانت البدايه صعيبه بزاف فاش كنشوفونا دابا في الناس في يوتيوب في انستغرام افيك تبارك الله اون غروس كوميونيتي. اون بونس لا بلوبار دو طون كو سي فاسيل كو دغيا وصلنا لهادشي اللي حنا فيه دابا. مي فريمون الناس اللي متبعيني ديبي 3 ans et demi ديجا راهم عارفين بلي سي تري ديفيسيل ا ريوسير فهاد لو موند هذا ديال لا كرياسيون دو كونتوني، لحقاش سي ان موند كي فلوكتو بوكو اي ما كيجيش لو سوكسي غير هكايا من الاول. دابا انا في الاول فاش يلاه بديت كان كل نهار كتزادني 10 ديال لي زابوني ولا 5 لي زابوني، اشاكو كانت كتزيد غير واحد مازال عقلك. كنجلس مع راجلي ديك الساعه كنقول ليه او شو زدت فلانه زدت فلان اكسيتيرا. اي سيتي تري لون في الاول تا بوتي تا بتي انا شديت واحد الريتم ديال لا كرياسيون. وليت كنعرف شنو هو لو كونتوني اللي كيعجب الناس، شنو هو لو كونتوني اللي عليه اقبال اكثر، بيان سور توت اون ريستون دون انايا ما ليني اديتوريال، توت اون ريستون في داكشي اللي انا كيعجبني ندير. اي بشويه بشويه بدات لا فامي ديالنا كتكبر، بديت كنتعرف اكثر. انستغرام ديالي حتى هو الى كومونسي ا بروندر دو لامبلور، حتى دابا اون اي بريسك 500,000 abonnés sur la chaîne YouTube et plus de 300,000 abonnés sur Instagram. ديال اليوتيوب ديال انستغرام كيما فيه المزيان كيما فيه الخايب. تقريبا لي دو كوتي انا كيجوني قد لحقاش كيما وي كيجيونا دي كونطرا، وي كنتعرفوا عند الناس، وي كيجيونا دي زوبورتونيتي بروفيسيونيل، مرا علينا واحد الدرب كبير بوكو تشارج دو طرافاي. يفو جيري اوسي ليماج ديالك او نيفو بوبليك، يفو اوسي جيري لا كوميونيتي ديالك. الناس اللي كيتفرجوا فيك ماشي فورسيمون كلهم زوينين، ضروري غيكونوا ناس خايبين كيما ناس زوينين كيتفرجوا فيك. اي كيما كاينين الناس كيبغيوك وكيشجعوك او كوتيديان، كاينين اوسي الناس اللي يقدروا يبغيو يطيحوك اللي ما كيعجبهمش فورسيمون لو كونتوني. اون بو با بلير ا تو الموند et ou des fois même on subit un harcèlement, on peut subir hakaya c'est battle, on peut subir واحد l'acharnement sur les réseaux sociaux, Facebook, les groupes, etc. Donc oui, le YouTube et la création de contenu fait بزاف ديال les points positifs ولكن فيه عاوتاني بزاف تاع les points négatifs. et انا جو trouve personnellement انا كيجيني بلي الحاجه اللي كوني يقولوا لي انا يحيدوها من هذا الموند هذا نختارها تكون هي لي هيترز والناس اللي كيسبوا واللي كيعايروا واللي يساشون sur toi pour rien. comment je le gère bah tout simplement في الاول je gérais pas du tout. مازال لحد الان يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك il gère à 100% les haters la négativité et tout parce que كنبقاو في الاخر on est des humains, on a des sentiments بحالنا بحال كاع الناس. et des fois les gens t'attaquent pour quelque chose اللي انت بصح ما عجبكش في راسك ولا بصح elle te dérange في حياتك. et il touche un point sensible كتقدر تقلق كتقدر يبقى فيك الحال ايتو. مي avec le temps كنتعلموا فات بحال انا بيرسونيلمون غنهضر على راسي جي باتي اون كاراباس دايره بيا، ستادير يجيو يقدروا يعايروني، يقدروا ما يعجبهمش داكشي اللي كندير، يقدر يبغيو يطيحوا لي الصوره ديالي ولا يطيحوا لا مارك ديالي كو جي كريي ولا يطيحوني اون جينيرال. مي بحال غيضربوا غير ديك لا كاراباس ما غيضربوش فيا انايا ديريكتومون. مي هادشي ما كيجيش من الاول، هادشي كيجي فريمون افيك ليكسبيريونس. كوم جي دي افون ça fait 3 ans et demi que je fais ça, ça fait 3 ans et demi que je subis de l'harcèlement et de l'acharnement sur les réseaux sociaux. et on apprend tout simplement avec le temps de gérer ça et de canaliser son énergie, de canaliser vraiment de la négativité وكنحولوها انا personnellement كنحولها plus créativité. et ça me pousse à travailler encore plus et à réussir encore plus et à prouver que عندي بلاصتي في داك الدومين وبلي راني je vais créer de grandes choses inchallah et que غادي vraiment نفرض راسي en tant que femme créatrice de contenu, en tant que entrepreneur et que en tant que مرأة مغربية قوية tout simplement.
الو انا جيت لكندا هذه تقريبا عام ونص دابا. ليدي ما كانش جايه مني اونيتمون. انا سي مون ماري كي اون اوبورتونيتي بروفيسيونيل هنا في كندا اي فورسيمون جا وتبعته. انا كندا ما كعمرها فريمون بور اتر اونيت ما عمرها كانت في لي زوبجيكتيف ديالي وما عمري كنت غنتصور انه شي نهار غنجي. فاش ديت الباك انا تطرحت لي كندا باغمي مي زوبسيون في القرايه. جي سوازي دالي اون فرانس. فينالمون من بعد رجعت للمغرب. مي كندا ما عمرها كانت تارجت ديالي لحقاش كانوا كيبانوا لي غير لي بوين نيجاتيف ديالها في الاول. كان كيبان لي غير البرد الثلج البعد. لا صافي انا اون بليس جو سوي اون فريلوز دو او نيفو ستادير كيقتلني البرد اي صافي. كندا ما كانتش دايرها كاع في لي بلان ديالي. Mon mari j'ai une opportunité professionnelle qui n'a pas pu ما قدرتش نرفضها باسكو voilà pour des raisons personnelles ما قدرتش نرفضها. دونك داكشي باش انا ديسيدي دو فير نو بابي دو فينير ايسي. سيتي ديفيسيل ما كذبش عليكم باسكو اول عائق هو انك تبعد بزاف من عائلتك. انا سوي تري فامي اي عائلتي كانت وحشه بزاف وبعيده عليا. ما كنقدرش نمشي بزاف باسكو البعد عاوتاني و سي توت اون ديمارش دو بروندر ان افيون اي دي الي اي اوسي كاين عائق البرد. Mais néanmoins, pour être honnête et sincère, كانت حتى هي une bonne décision لحقاش فاش جيت هنايا تطرحوا لي des opportunités قدامي تعطاوني فرص اللي ما تعطاوش ليا فاش كنت في المغرب واللي ما تعطاوش ليا نون بلي فاش كنت في فرنسا. Et d'ailleurs, راني في même pas un an, تقريبا 8 mois, j'ai pu lancer ma marque de cosmétiques هنايا, une marque de cosmétiques 100% québécoise, même pas canadienne, 100% québécoise, 100% fabriquée ici que j'ai développée هنايا de A à Z à 100% non mon mari. Et c'est tout simplement la preuve il faut pas نبقاو في دوك les idéaux ديالنا دوك les idées reçues وما نخليوش حيت حنا راه يكتب عليكم الكذاب فريمون الا قال لكم بلي راه سي لي جون اللي كيديروا لكم لي باريير. نو راه حنا اللي اون سومي نو بروب باريير وحنا اللي كنديروا لريوسنا لي زوبستاكل. اي الا سمعتوا لريوسكم راه فريمون ما غاديش تزيدوا القدام. داكشي علاش يفو فريمون بوسي دوك لي زوبستاكل. الا جاتكم اون اوبورتونيتي سيزيسي لا ما تبقاوش تفكروا بزاف. يفو سيزير لي اوبورتونيتي اللي سيدي ربي كيعطينا. اي هانتوما لا بروف ديفون فو اون بيرسون اللي ما كانت كاع داخله لها كندا في الراس جات لانسات لا مارك ديالها الا بو سافيرمي في المجتمع هنايا. جي با مال دو كليونت كي سون كيبيكواز كي سون كنديان اللي دابا ولاو كيعترفوا بلوتو بلو ترافاي ديال الماروكان ديال المغربيين. قدرت نونسي الشركه قدرت نتعرف هنايا في كندا. قدرت نشد دي كونطرا افيك دو غروس مارك canadiennes et américaines. Donc voilà, si j'ai pu le faire Anna, soyez sûr que vous pouvez le faire vous aussi parce que voilà, il faut juste croire en vous et croire en vos rêves. Oh ما تحطوش لراسكم des barrières ou voilà, هادشي اللي كاين. الو فاش يلاه جينا لكندا نكذب عليكم شكون كان خاصنا بزاف ديال الوقت باش تادابتينا للجو بيت في لا بروميير سيمين. مي كاع الحوايج الاخرين نوزا فالو دو طون. بعدا ديجا اون نوفيل ديفيز ان نوفو دياليكت. هنا واخا انا عشت في فرنسا هنا لي كيبيكوا ما كيهضروش بلا ميم لونغ. خاصك عاوتاني تتاقلم مع لو لونغاج ديالهم مع كيفاش هما كيتعاملوا مع بعضياتهم اكسيتيرا. سورتو انايا فاش دخلت الخدمه في الاول ماشي جيت ولونسيت لا مارك ديالي نو. دخلت لو موند دو ترافاي ايسي. خدمت في الاول افيك ان سونتر دابيل في تو سكي service à la clientèle. Et juste après j'ai eu une opportunité une grande marque internationale qui est la marque Clinique parce que j'ai bossé avec eux pendant plusieurs mois. Du coup كان vraiment كان خصني نتأقلم مع السيستم ديالهم مع الهضره ديالهم هما كومون كيفاش كيفكروا كيفاش كيشوفوا لي شوز اوسي. غير مثلا في الديور الكرا اي تو سنا غيان افون مع المغرب ومع فرنسا. فريمون كل واحد وكيفاش حتى لي كونستركسيون سي با باغاي. لا دوفيز كيما قلت لكم سي با باغاي. طريقه العيش سي با باغاي. اي سورتو كو هنايا كاين داك العائق ديال الجو خاص فريمون خاص الواحد يتاقلم معاه. خاص عاوتاني انا ما عمر كان يسحب ليا بلي الطوموبيلات عندهم دي بنو ديفير دي بنو ديتي اللي خاصك دير لهم دي شين باش ما تزلقش بك الطوموبيل الا كنتي ساكن في شي حدوره. فريمون دي تريك بحال هكا اللي انا ما كنتش كنصورهم. حتى جيت وتحطيت فصائل عاد ديك الساعه بديت بشويه بشويه كنقول اوكي خصني نولف هادي. مي راه فريمون هادشي يفو با كي فو ديكوراج با دو تو بالاكس. مي غير خاصكم ديروا في بالكم بلي سي ان انفيرونمون اللي ما عنده حتى شي علاقه بالمغرب. كندا والمغرب سي le jour et la nuit. Néanmoins, les gens, personnellement, je n'ai eu que de bonnes expériences. Je trouve que les gens ici sont agréables, ils sont sympathiques, ils sont très aimables, ils sont aussi serviables. Anna, personnellement, je parle de mon expérience personnelle. J'ai beaucoup aimé mon expérience et voilà.
مغاربه في كندا. alors انا je ne peux pas juger هكا parce que يلاه جيت هادي عام ونص avec le covid et tout malheureusement j'avais pas vraiment le temps de rencontrer beaucoup de monde et tout من le peu اللي شفت باللي vraiment المغاربه فاش كيجيو هنا راه كيديروا البصمه ديالهم مع لي كيبيكوا مع لي كنديان اكسيتيرا. المغاربه تبارك الله عليهم قادين سي دي بوسير فاش كيجيو هنا راه ils travaillent dur et كينجحوا في الحياه ils créent de grandes choses ils sont destinés à ça. حنا on est destinés à faire de grandes choses. كتبقى bien sûr كاع لي موند كاين du positif comme كاين du négatif. كتبقى une petite partie de la communauté qui est un peu la critique facile. انا vraiment j'aimerais bien que دوك الناس يدخلوا معنا un peu plus في les coulisses ديال حياتنا هنايا en tant qu'immigré, en tant que chef entrepreneur, en tant que créateur de contenu parce que c'est facile كتشوفوا لا فيديو هكا بحال دابا انا نهضر عاوتاني على راسي. une vidéo اللي كنحطوها في يوتيوب peut-être une vidéo de 15-20 minutes راه elle nous a demandé toute une journée ou 2 jours de tournage plus plusieurs heures ديال المونتاج plus plusieurs heures ديال l'édition ديال la miniature ديالها plus avant كاع داك لو tournage وداكشي كتجلس كدير ان brainstorming على شنو غتبين في لا فيديو شنو هو البروغرام بحال دابا ان فلوغ شنو غيكون البروغرام ديك لا فيديو شنو غنديرو شنو غنبينو quelle est la valeur ajoutée à travers ديك لا فيديو etc. et هادشي راه il s'applique à tous les domaines d'activité. عاوتاني فاش انايا كنقول oui j'ai lancé mon entreprise mais est-ce que je l'ai lancé هكا en un claquement de doigts? non. ليالي والسهر ديال الخدمه دايوغ ميم بور يوتيوب راه شحال من مره ما كنعيش بالليل غير بور فير دي مونتاج وباش نحضرهم اون طون اي اون اور بور لا كوميونيتي ديالي. سي سوايت الخدمه الليالي ديال السهر beaucoup d'acharnement, beaucoup de travail, beaucoup de budget aussi parce que انا ماشي غير جيت ولانسيت لونتربريز ديالي غير هكاك. j'ai travaillé plusieurs jobs, j'ai fait des heures sup, خدمت ودمرت باش نقدر نجمع داك الاماونت اوف ماني ولا داك الفلوس اللي عندي باش لانسيت لونتربريز ديالي. ودابا راني كنتقاتل عليها باسكو اون بليس دو سا ما لونسي سا في une période facile, لانسيتها en pleine pandémie, en pleine covid. donc شنقول لكم que c'était vraiment pas facile. donc انا vraiment ما كرهتش كاع دوك الناس qui ont la critique facile et qui se permettent de je comprends tout à fait mais néanmoins il faut vraiment garder en tête بلي راه ce n'est pas facile. حنا كندمروا كنخدموا peut-être ما كيبانش لكم à travers la caméra, peut-être ما كنبينوهاش حنايا parce que forcément on a envie de partager uniquement les trucs positifs, on a envie de juste vous divertir, de vous ajouter هكا de la valeur ajoutée et vraiment نزيدو نعطيكم شي حاجه اللي غادي تفرحكم اللي بغيت كتكونوا دوزو وقيته خايبه ولا اون جورني ان بو ستريسانت في الخدمه ديال تخرجوا في اون فيديو ديفيرتيسونت اي تو راه ما كنوريوكمش لي بوين بوزيتيف لي بوين نيجاتيف باردون كنوريوكمش لي بوين نيجاتيف ما كنوريوكمش الخدمه ما كنوريوكمش لي بروبليم كو سوا لي بروبليم عندهم علاقه بالخدمه ولا لي بروبليم بيرسونيل باسكو انا مثلا جو في لو شوا دو مونتري ما في بيرسونيل اي تو سور لي ريزو سوسيو. انا ومون ماري راه ماشي 360 جور سور 360 راه حنا مفاهمين ماشي ديما ضاحكين ماشي ديما النشاط والحيويه وماشي ديما لا في لي اون روز با دو تو. حنا عندنا مشاكل بحال الناس حنا كندبزوا بحال الناس حنا اون دي بروبليم عندهم علاقه بالعائله ولا بالخدمه ولا بلا سونتي ولا بحال الناس. دونك il faut juste ne pas juger ديك l'image اللي كنبينوا في les réseaux sociaux. ماشي كنكذبوا على الناس ولا pas du tout mais c'est juste qu'on n'a pas forcément envie de montrer des points négatifs et de vous plomber le mood, pas du tout. on a envie juste اننا نزيدوا بكم القدام, vous ajouter de la valeur ajoutée et tout simplement vous divertir وندخلوا الفرحه في قلوبكم. Alors mon conseil pour كاع الناس اللي غيجيو لكندا ولا qui vont immigrer en général, الحاجه الوحيده اللي غنقولها لكم اي دايوغ راني ديما كنقولها في مي ريزو سوسيو سور انستغرام هي اول حاجه ثقوا في راسكم, ثقوا في راسكم, ثقوا في لي زيدي اللي كيجيوكم, ثقوا في القدرات ديالكم وما تحطوش لراسكم دي زوبستاكل. راه الا درتو شي حاجه في راسكم بابا كان ديما كيقول لي فاش كنت صغيره سي تو فو تو بو. راه الا بغيتو تحققوا شي حاجه راه غادي تحققوها, كو سوا جاو الاعداء كو سوا داروا لكم لي زوبستاكل كو سوا وقعوا لكم مشاكل, داكشي كامل راه كيزيد غير يقويكم وغير يطلع بكم للقدام. دونك croyez en vos rêves et réalisez-les et du coup voilà, je vous fais des bisous, ciao sur ma chaîne.